ابو منو انت؟ ابو عبد الله. تحب ام عبد الله؟ لا والله. لا شنو؟ لا والله. لا والله؟ اي والله. ما تحبها؟ ابد. ليش؟ ابوي ضحك عليه، قال له اهم شيء الاخلاق، عوف الجمال، طلعت الاخلاق ما لها علاقة. ابوك قال لك اهم شيء الاخلاق. إيه. وطلعت ام عبد الله ماكو اخلاق؟ لا، عندها اخلاق بس مو حلوه، وحشه. مو حلوه. هاي قبل اعزائي، طبعا اعزائي المشاهدين، ابو عبد الله بعد هاي الحلقة طلاق. شنو يعني؟ طلق. وبعدين؟ ها؟ وبعدين؟ طلق. لا يا معود. ما تطلق؟ لا، تقعد من الصبح اطق لك بيض، اسوي لك بتيته. هاي منو؟ ام عبد الله. ام عبد الله تقعد نص يقول لك اسوي لك بيض؟ ايه. وبعد؟ تريد بتيته؟ صوت. هسه كانت حلوه. اول ما اخذتها. شو ورا سنة انقلب الحكي، ما ادري لو اي، ما ادري غشوني، ما اعرف شو الموضوع. صوت ام عبد الله زوجتك كان ناعم. اي، صار بعدين صار خشن؟ إيه، تقعد طق لك بيض، تريد بتيته. هاي منو؟ ام عبد الله. عيني باعوا ورا هاي الحلقة بالمحكمه. شنو يعني؟ وين؟ هن 1.5 مليون. ها؟ هن 1.5 مليون الغاية. الغاية 1.5 مليون. إيه. يحكي بحيل.